طابت أوقاتكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العمل الجماعي والعمل الفردي هو موضوع حلقة اليوم. أريد أسلط الضوء على ادعاءات النظام المجرم وحتى الغرب الخبيث الماكر على اتهامات باطلة قولا واحدا تعرضنا لها خلال طوال 10 سنوات من عمر الثورة السورية العظيمة. العمل الجماعي والعمل الفردي حالتان أراد العالم كله أجمع، العالم الخبيث طبعا وليس الشعوب، الحكومات الإمبريالية أرادت أن تحول الحلم الجماعي الجميل للشعب السوري وثورته العظيمة إلى أحلام فردية، وكل يبحث عن خلاصه الفردي كي تموت الثورة، ولكن خسئوا. بداية أريد أركز على المفهوم العمل الجماعي، وهل فعلا الشعب السوري لا يتقن العمل الجماعي؟ رغم 50 سنة لم نعتد على العمل الجماعي، ولكن أثبتت الثورة ومنذ الأيام الأولى أن هذه الشعوب في المنطقة شعوب عظيمة قادرة على العمل الجماعي لو أتيح لها المجال. بداية الثورة هذه المظاهرات العظيمة التي خرجت في حماة أكثر من 400 ألف متظاهر، في دير الزور حوالي 250 ألف، وفي دمشق لو جمعناهم من الغوطتين وفي برزة وفي كفر سوسة وفي أغلب المناطق وفي مضايا، لو تجمعها كلها لتجد أنه ملايين من البشر استطاعت أن تعمل بشكل جماعي ومتقن من خلال فكرة التنسيقيات. التنسيقيات هي من أرعبتهم أنه هذا الشعب قادر على اجتراح حلول رغم القبضة الأمنية الرهيبة ورغم التضييق ورغم المخبرين والجواسيس وكل أدوات التنصت والتجسس على الشعب، ومع ذلك كانت التنسيقيات تقوم بواجبها بمنتهى البراعة والدقة، حتى وصل الأمر إلى أن الجمع، تسمية الجمع كان يتم على أعلى مستوى من التنسيق والعمل الجماعي، لم يكن عملا فرديا بالمطلق، كان عملا جماعيا باهرا. كانت ترفع شعارات في كل الساحات من عامودة إلى درعا، من الشمال إلى الجنوب، ومن البوكمال إلى بانياس في الساحل. هذا هو العمل الجماعي. إذن ما هو مفهوم العمل الجماعي الذي يبحثون عنه هذا الغرب اللئيم الذي كان يطالب دوما الشارع الثوري بأنه أنتم ما أنكم متوحدين، ما أنكم متفاهمين، طيب وسعوا الدائرة شوي، ضموا المكونات الأخرى. كل هذه الأفكار الخبيثة كانوا يريدون أن يقولوا لنا أنكم لا تحسنون العمل الجماعي. بالمقابل بشار المجرم عندما كان يسأل في الصحافة الأجنبية ويسألونه عن حمزة الخطيب أو يسألونه عن هناك بعض الضباط لديك يقولون ويعذبون المتظاهرين ويقولون لهم قل لا إله إلا بشار، قل لا إله إلا ماهر، فكان يتحجج بأنها ممارسات فردية. الفردية لا تطلق على الممارسات التي تتم في المؤسسات، هذا إذا كانت هناك مؤسسات. أنت لديك مؤسسة جيش وأمن، لا يمكن أن نقبل أي ممارسة على أنها فردية. كيف يعني أنها فردية؟ هل كل واحد من ضباطك يا بشار المجرم معطيه أنت الصلاحيات أنه تصرف على كيفك؟ لا يمكن. جوهر المؤسسة أن يكون العمل منظم وجماعي.
لا أن يكون اجتهادات فردية من هنا وهناك. وبالتالي ما هو مطلوب من النظام أن يكون العمل جماعي. يتذرع المجرم الهبيل بشار بأنه هذه ممارسات فردية، رغم أنه كل التقارير خلال 10 سنوات أثبتت أن التعذيب والقتل والمقابر الجماعية كانت كلها عبارة عن سياسة ممنهجة، وبالتالي كان تنفيذ الجرائم والمجازر كان يتم بأوامر من أعلى المستويات، دليل أن هذا العمل ممنهج وجماعي. الآن ما يتهم به الثوار بأنهم لا يتقنون العمل الجماعي، أذكركم من البدايات. هل العمل الجماعي تميز فقط في تسمية الجمع والتظاهرات بالساحات، أم انسحب على قضايا كثيرة في العمل الثوري عندما استعمل النظام الأسلحة الثقيلة في قصف المدن والبلدات الثائرة في كل سوريا؟ كان هناك مشافي ميدانية، هذا شكل من أشكال العمل الجماعي. كان هناك فرق للإغاثة، هذا شكل من أشكال العمل الجماعي. حتى في المعتقلات، وأنا كنت معتقل في سجونه ومعتقلاته، كنت أرى هذا الشكل من أشكال العمل الجماعي، كيف يتعاون الجميع. إذا مرض أحدنا الكل يتساعد في تخفيف عنه، إذا تعرض أحدهم لمصاب أليم أو سمع خبر من الخارج كيف الكل يواسونه. إذا شعرنا بواحد محتاج إلى غذاء أكثر يتم التبرع من حصتنا التي هي بالأساس قليلة أو إعطاء له فقط كي يشتد عوده. كل هذا هو شكل من أشكال العمل الجماعي الرائع النبيل الذي كان النظام يخشاه على الدوام. أذكركم ما قبل الثورة في العمل الجماعي، كان هناك بعض الشباب الواعي في الحسكة مثلا أو حتى في دمشق، وهي تجربة في كل محافظات ومدن القطر. عندما هذا الشباب الواعي في الحي مثلا يتفقون على نظافة الحي، مجرد ما تخرج هذه الفكرة ويتفقون عليها يتم استدعائهم إلى الأمن. وحدثت عشرات بل مئات المرات يستدعون الشباب اللي يطرح الفكرة والمتحمس لفكرة نظافة الحي، يستدعونهم انه شو قصدك انت من هاي العملية، شو الغاية، على شو عم ترسم، ليش ما عندنا بلدية، ليش ما في عمال نظافة. من هذا الباب يدخلون عليهم ويرعبوهم وتموت الفكرة، لأن النظام لا يريد أي شكل من أشكال العمل الجماعي. ممكن هو مبسوط على الأشكال العمل الجماعي اللي هو يرسمها لنا، وقفوا جماعة بالطوابير على أفران الخبز، يقبل بهذا المشهد، هذا جزء من العمل الجماعي اللي يريده النظام. وقفوا على الكازيات، على المحروقات، على طابور الغاز، هذا هو الشكل الوحيد المقبول في نظام بشار البهرزي في سوريا. أما الأشكال المشرقة التي تعين المجتمع من جمعيات خيرية أو ما شابه، كل هذه التجمعات تكون تحت المراقبة ومطلوبة إلى فروع المخابرات. إذا لا يتحججوا علينا، لا الغرب اللي يقول إنه نظموا حالكم ولازم تتوحدوا. ظل هذا الهاجس يلاحق النظام موضوع العمل الجماعي، ولذلك جنت كل شبيحته في كل العالم من أجل وئد أي عمل جماعي. وهذا ما حصل خلال فترة الثورة. حتى الهياكل والتشكيلات والتجمعات التي
بدأت تتشكل في الخارج لخلق صوت موحد، كان يتم اختراقها من الضفادع وبعض الشبيحة والمخبرين من أجل تفتيتها من الداخل، ويتم افتعال مشاكل ونقاشات خارج إطار الثورة السورية من أجل تفتيت هذه التجمعات. إذن هو لا يريد أي شكل من أشكال التجمع، ورسالته ورسالة العالم أجمع أنه أيها السوريون ابحثوا عن خلاصكم الفردي، ها هي أوروبا تستقبلكم وأمريكا وأستراليا وكل دول العالم، وتعطيكم منح وتعطيكم رواتب شهرية، وهاي بس ابتعدوا عن العمل الجماعي، ولا عاد تطالبوا بسوريا ولا تطالبوا بإسقاط النظام بشار المجرم العميل الخائن، لا تطالبوا بهذا الشيء. وزير خارجية أمريكا يعني منذ يومين واليوم تحديدا وفي كل مناسبة أن الولايات المتحدة لا تسعى لإسقاط نظام بشار الأسد، وإنما تحاول أو تعمل على تغيير سلوكه. يعني بما معناه أنه انسوا أيها الشعب السوري قضيتكم وثورتكم وضحاياكم وملايينكم وثرواتكم وأحلامكم ومستقبلكم وماضيكم وكل شيء انسوا في من أجل زراق عيون هذا المجرم الهبيلة اللي اسمه بشار البهرزي. هاي هي باختصار كل المشكلة مع الغرب اللئيم الذي أذهله وأرعبه العمل الجماعي الذي اتسمت به الثورة منذ اليوم الأول إلى هذا اليوم. ولكن الإصرار، وأنا أؤكد إصرار الشعب السوري على أن يكون لديه تشكيل ونواة صلبة وموحد من أجل العمل الجماعي، شاءوا أم أبوا وسيسقط بشار الأسد رغما عن أنفه، والأيام دول، وإن شاء الله سيتحقق هذا عما قريب. الموضوع طويل ولدي شواهد كثيرة، ولكن لا أريد للحلقة أن تطول أكثر من ذلك. طاب مساءكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.